0.18 foreign point وإيش مكان برا بقول لي إم بي في دينا بقول لي هي قاعدة بروجكت إس قاعد كم كرر الفيدباك بيروح قاعد لكن كان ما يجنور درين كاش فلوسكي إنه ما يجنور درين بعدين ده 5 بقول ما يجنور ده هذا السمتي إيرك ما يصير عيدا واحد كبر هاي نقول صادق بقول طبعا وإحنا كمنتجين واحد من هذه سنوات من هكذا من يسوي كتجي ما يدي هالكي كان مركب بيت باك بينهم كل قالوا إيه كده بيرد وكتجي ناس عتمة فيه وارك سنة وقالوا صدق وفوق ده وما rational كده بيانه وين تاني شيء the rational for the MBF is straightforward MBF of zero signifies that the project is cash flow exactly sufficient to repay the investment capital and profit over rate of return which means هتدو zero يعني وحكي لك أنت معناها إن expected rate of return كذي or reward rate of return كذي which means not accepting positive rate هنا positive rate هنا more أي أمورتي إن النيجاتيف تاعي ولا سكيتريس هذا النيجاتيف تاعي ولا سكيتريس هذه اللي ولا بروجكت أي تاعي من متأهان دورته تبوزيتيف كوين تمام فهمت ده ما دي سياس ده ما سكيتريس ما قال لك وحي كان قريبا كسب بحي شاف شن دور أديك ناسي هذه $4 ميت كويس ما وأديك نادر تيا $4 حق بدنا نقاسي سنة أنا شن نقاسي نيو قادم ليس وصل كلام واسترد فرما فيه صدق حاصل قصة على استحقاق كل شيء ناس نبرس الفاني وهذه شيء اسمه حروق صار the cost of capital هو أهم حاجة تربوي rate of return واحد تيجي internal rate of return أمره expected rate of return IRR internal rate of return حد كل شيء اللي بتقرأيه كهذا أكتر من ذلك فكذا في فيسبوك قسم يسألوا internal يعني سلام سيو مرة بعض معاه وين هاتش تركي وراكم الله محل قادمي return يعني كيس كان يقال كل وقت هذه سوق 13.4 أنا كده هلايو إلى 13.4 أتكسر صارت هذه كانت كلها هذا سيسو تصور reward rate of return expected rate of return كمية ترى روح كسر صار كريا 100 أما روح كسر صار كريا 500 هنا ترى هذا ويا مركز 100 لقاموقا صدق تمام كأقول لك أقولي ولا أقولي ها ويو هدي أنت سوقك كهلا إنه إلا أنا بوصل صار أنت سوقك كهلا يعني وين تلوكل أنت سوقك كهلا يعني إلا إك ويقولي هي ده ويقولي تريد بتفوق سوقك كهلا أنا ما قلنا تريد ما مش شاري تريد لقامة قالوا ذاتك تريد يسكت تسالها سي مركز تريد كان هذا كوسو صار والإنترنال ريت أوف ريتيرن كان ليش نفس ما تمنى استعمله استعمال الإنترنال ريت أوف ريتيرن سي كلام يقول الإنترنال ريت أوف ريتيرن هو الريت كإسرائيل كيسيسا حسنا كيسيسا اللي فيه بروجكت كده يسمعه سيبه ما حسنا كيني سمعه expected rate of return كي هي real rate of return كي بإسرائيل كيسيسا إلى مرة اسمه كالباب بيهانشر المحل إلى ولد اللي فيه 78 كاهي هذا يصير لما قطعهم حياة هيبان كوري وبريق فردي مكانك السيرو يوم يلقون سنتي من وطبعا يكبرانته هذه المحاولة قالها وبيان تصصعت واحد سوقك كده ليه 30.4 لا يقدرها تصالح ها مكان هي قالها سوق أنا 30.4 بكاميرا هذا اللي لك الكويس حي السيرو مكان MBF سيروي معناه الحوي وحسلاك في غير ريتيو expected rate مثلا معناه الحوي MBF يروي سيرو وهي أي كوتا ميديا وهي كاسو قاي هي اسمها محمد فايدون أدو يومي هدي تريدين بوتفور مغازمي يبوت فائدي والله لا هوا لكن النجوى فائدي فائدة شيرهولنس كفائدي ها هي فائدي ها سام كاسر مركب بين تسوق كبير كرنجا هدات جابلو بيزنس كو فائدة ولا شيرهولر وافقي هي كوريتي هي كوري ها لكن اسمه داير السوق إيه وحضروه هو هالشيء واحد اسمه داير وسيرو تم فهمت
اوكي waxa la doonaya hadaba MBV goormuu zero yahay MBV ga waxa zero ka dhiga IRR ku IRR ka waa maxay waa rate ka dhiga MBV ni zero ama waa rate ka isla kaysiya real rate of return iyo expected rate of return isla kaysiya ayaa waxa la internal rate of return baa la IRR kamid fahantay IRR ga sida go'aan baa lagu gaaraa ومركا IRR كوسو بحلو بروجكت IRR كوين بد أيضا طبعا سياسة لكن ما كان سنوها إنك هاتهم 1 بلس R بيا حي أما 1 بلس K ممكن MBV يدين سماها K ده 10% بينه هيسنا كان 0.1 بينه هيسنا سماها وcost of capital بوها cost of capital كسبناها ريجول rate of return كنتم مجرد وكمل يلا نجربوها expected rate of return كمان كنجرب IRR أظن محط كيد مركا عاد كوسو صارتو MBV ga uu noqonayo zero marka ma haysano ila cost of capital ki isticmaal mayne IRR ki ma haysano maxay soo baxayna IRR ki rate kaas uu soo baxo ayaa la barbar dhigaya labadii project la soo dhigaya keeba IRR badan marka halka ma xukuma duwanaa ki ay inuu ku soo saaray MBV ga maxaa ka duwan halkana maxay tahay IRR na waa value maqan aynan haysan لكن بعد السنة الجاية أساس مركب الصوت ده بين السنة MBV IRR تو حتى هو MBV ولا مهم حي والريت كمركب الاستعماله أنه الريت مركب الاستعماله وMBV جن ولا من غير حي حتى إيه كاش أو ضيق نجاب حيواكم IRR كانوا الريت كمركب إنه كم كل ديسكاونت غرينو كم كل ديسكاونت غرينو كم إلى وصل صاريا سيكون يكون مركب كربان أي سيرو إلى وصل والريت كان مكان مركب إنه كم كل ديسكاونت غرينو كم كل ديسكاونت غرينو السجين تود أي صوت حيسون حي كم كان يقول لك كم كي أو ضيقها لو المركب تغير يدي في اليوم مركوك كيف كانوا نجمع غير وما يسون توصل 500 بلس 1 IRR ونجمع كان كانوا قالوا أي MBV ونقول حي كم قال كموس سيركت كالكولاتر كموس سيركت أم فينانشال كالكولاتر هاي أوكي صدق سيركت هو فينانشال كالكولاتر من مايكروسوفت إكسل أو سبريد شيت حكم حقورسا إيجو IRR أنت من الفهم IRR internal rate of return values كابولن تحقق صحيح كهرو حسب هذا الحفولين مين بونشة صار 0.5 ده هذا ما صحيح حكم حقورة IRR ومعنى internal rate of return براكب بفرصة ما استعمال cost of capital وهي rate كي وضع إنه نقول هذا النبأ مركي هكذا إنه MBV الماينس كوريسين تني تاني وقت سكوت قاسة لما أنتو يسيروا تغير كنتو بيه براكب كم تكسر عليها وحكوسه بحياك هكذا اسمه ويان وكرسون وتو اسمه موتس و 14.5 project أخرى و 14.5 project كلا سلا من هو هنا بوينتي إنك هذا كون متكستعد 14.5 وقايسو تسوي ديسو هذا وقايسو كان شنطة بقول له قيمي هذا 1 plus 0 14.5 عن مثلا بقول له قيمي 1.450 0.145 من نقولين هذا وقايسو هذا كم باور كان أنت اللي باور 2 كان أنت اللي باور 3 تسوي ديسو كم باي صلح حساب zero four by no angle but zero four I know angle MBV محل وهريتري equal minus كان سماها yeah plus MBV سموه هاي هل كان ريت كان مركز على النوام هاي 14.5 منو هاي 14.5 كوما انت الكراك هذا وسيرو دي يعني سيرو هاي برسنت ما هي لوال عقد العقد سيروية
marka 14.5 ku discount rate ayaa NBV-ga ku noqonaya 0 noqonaya, which means waxa isla expected rate of return keeni حكم الفانتين تن كلام لو صوب حنقول استاس اللي بيصو صار بروجكت ال مليون بوينت ايه بصوب ما كان محاور لي هدي لما بروجكت اندبندنت هذا هاي كورا هاي اندبندنت هنا ضوابط تعدوس وحبر برديسا cost of capital key بروها 10% adigu in ka badan ku soo saari kartaa laba wada qaran saade hadii ay muujin exclusive yihiin oo mid la qaataa meesha kale ay ka saarayso waxaan qalanaysaa still we will socdaan NBV payback period here okay halka waxaa la 10% ga laba laga waxa the hurdle rate baa the hurdle rate the cost of capital waa hurdle rate projects hadii independent yihiin boss should be accepted hadii hurdle rate 10% ahaan hade labadaba waa la qaadanaha waayo waxa suuqa laga helayo waxa ka fara badan waxa adigu ku soo saarayso internal rate hadii muujin exclusive yihiin 10% wala laga doonayo 11.5 okay hadii labada exclusive muujin exclusive inaad mid qaata ay meesha ka saarayso takalata sare ayay qalanaysa taawad faadin Soomaa rational for the IRRs inta lagu sheegay waa inta la sheegay if the internal rate return exceeds the cost of funds used to finance the project the surplus remains after the paying the cost of capital and the surplus are used to finance the works marka the IRR ku badiyay the cost of capital project waa accept garaysa project waa after to so been on the terminal limitations بال والله لو سوى كيرا لبض أقولها كيرا لبض في عمل لبض وحال لبض في عمل لبضه NBV for several reasons لكن أنا غير التشاور مهم له NBV وكبري وكان هذا الشيء industries يكملين الفنس كي وحام investment يعني نجلس وأمانة قاعد المنتجس هذه وحوف بدون الاستعمال هاي نسمع وين مركز يقول انترناشونال كذا يا وين كلا انترناشونال هاي بدك لو خلكوش على استعمال كذا هاي عرفتي هاي كوسينس ريت هذا اللي في لا كوسينس دولار زي كوسينس فيرستي وكان بيجيني إن الريت كله إكسبرس ريان وكان يحكي دولار إكسبرس ريان وكل وقت لكن واحد في عالم بيفيل الصباح في عالم تاني 100 وات بس يقرأ كفا واحد $100 أماونت يجا كل كوربيسة هو في بيزنس نمبر 2 الواحد معاك الوجع هو cost of capital هذه أنت سوق اللي أنا دي بس صاري لقى دنيا رجوير ريت يا مرة MBV ما حيكون صار يسنتهي the cost of capital رجوير ريت يكون صار يسنتهي تصميم هذه الموضوع اوكي halkan waxyaalaha kala dhaca waxa jira hada mar madaxa isla galaan NBV iyo IRR ay madaxa isla galaan oo midna koornayso kan qaado midna kan koornayso kan qaaday koornaysa midna kan qaaday koornaysa midna kan qaaday koornaysa oo internal rate of return ku IRR to weaknesses kale da bal aynu eegno graph kan net present value profile iska loo graph ma hadaay graph kan oo ECD lacagii inni aynu hadda ku haysanay ayuma project N iyo project S rates ka lagu eegay hada halkan waxa la sameeyay halka ku khalkhalin iyada halka ku khalkhalin markay ka xal qaatay 0% haduu cost of capital ku haan lahaa 5% hadii cost of capital ku haan lahaa 10% hadii cost of capital ku haan lahaa inka 10% weey Soomaa ku sala ku qaadeen Soomaa 15% hadii cost of capital ku noqon lahaa project cash flows keedu weyn waxa ila cash flows keedu muxuu hayada
لأن الكبرى البروجكت هل محوها سنة كوري من سوين توسم بوها سماها هو بقول صدق بقول أفر بقول بقول صدق بقول أفر بقول وين يسب بقول صدق بقول أفر بقول يربع يلح بقول كاش سمونا هذا كم يفهم هذا كان هكذا هو بروجكت أستني كانوا على حي هو بروجكت هكذا المحل متاعي كاش أو لايق الصنعة واللوجي MB كان سوق الريت كانوا قاعدين نواكي وسيرو فاليوس كنا وهو قاعد أسرع سيرو هكذا أنا بيرسمت معه هو كارثة أوكي هكذا اسم الجزء وكان لا صوت ما فيها فايف كان الله لو انت بس هو سنتير كي لازم كي تمبر سنتي هاي المهربة صار تنوع بس عندي في هنا البون ترتري كان وصل السلام لهذا كان وما يسون توصل واللوجي عندي فيه شريت كيلو قدم واحد سيرو كوما انت كده وانت سوينا حق ورق قدرنا حكوا كارث اجي وعفو بقول